احنا دلوقتي في نهاية المعركة السنوية، خلاص السنة بتسلم الراية. السؤال مش ايه اللي حصل في 2025، السؤال الأهم ايه الملفات اللي هتسيبها مفتوحة وهتسرق طاقتك في 2026. المقاتل الصح بيعرف امتى يوقف نزيف وامتى يدفن خسايره عشان ما ياخدهاش معاه في رحلة جديدة. لو ما بدأتش العام الجديد بصفحة نظيفة هتعيد نفس الأخطاء بنفس الثمن بس بوجع أكبر. جه الوقت إننا نعمل جرد حقيقي للعام ونشوف إيه اللي لازم يتقفل بأمر عسكري. السنة اللي فاتت دي كانت مليانة ملفات متعبة، علاقة سامة استنزفتك، وعد كسرته لنفسك، هدف مؤجل خوفاً من الفشل، أو ذنب صغير شايله فوق كتفك. الملفات دي زي الأبواب الموربة بتسرب الضوء والوقت من حياتك. كل ملف مفتوح هو دين طاقة لازم تدفعه كل يوم. الرسالة هنا واضحة، مفيش قوة هتتولد في العام الجديد طول ما في ضعف قديم لسه عايش جواك. لازم تغلق الملفات دي عشان تحرر طاقتك للمستقبل. 75% من طاقتنا بتضيع في التفكير المفرط في القرارات اللي مفروض كنا ناخدها. بتفكر في الشخص اللي كان لازم تسيبه، في الشغل اللي كان لازم تستقيل منه، في الفلوس اللي ضاعت، في الفرصة اللي فوتها. التفكير ده مش مراجعة، ده اقترار للخسارة. الفرق بين المقاتل والضحية إن المقاتل بيتعلم من الخسارة ثم يغلق الملف، والضحية بتعيش جوه الخسارة وبتلوم الظروف. السنة دي هنتعلم إزاي نغلق ملف اللوم للأبد. نهاية العام هي أفضل توقيت لاتخاذ القرارات الحاسمة دي، مش عشان الأجواء احتفالية، لكن عشان ده التوقيت اللي بيخليك تبص للعام كوحدة متكاملة، وبتعرف إن القرارات الصغيرة اللي خذلت نفسك فيها هي اللي شكلت النتيجة نهائية. لو ما عملتش ده دلوقتي هتأجل الوجع لبكرة، وبكرة ده بيجي بعد فبراير لما تكون طاقتك خلاص خلصت. القرار الاستراتيجي محتاج حسم، والحسم محتاج توقيت صح. القرار الاستراتيجي الأول هو إغلاق ملف العلاقات السامة. انت عارف كويس مين في حياتك زي الثقب الأسود بياخد منك النور وما بيديش أي حاجة في المقابل. علاقة بتخليك تشك في نفسك، صداقة بتخليك تلوم ذاتك، أو حتى زميل بيستهلك وقتك بالكلام الفارغ. المقاتل بيعرف قيمة وقته، وبيعرف إن مفيش سلام نفسي بيجي من شخص سام. ما تبعتش رسائل تبرير، ما تبعتش لوم، بس اختفي ببطء وثبات، واحتفظ بالطاقة دي لنفسك. ده قرار أمان. إزاي نقفل الملف ده عملياً؟ ابدأ بقائمة الطرد السنوي. اكتب أسماء 3 أشخاص بتستنزفك طاقتهم، وحط خطة واضحة. إيه الأماكن اللي مش هتروحها عشان ما تشوفهمش؟ إيه الرسائل اللي مش هترد عليها؟ لو مضطر تتعامل معاهم زي زميل عمل، حدد التواصل في إطار ضيق جداً، العمل فقط. الحدود هي السور الجديد اللي بتبنيه حوالين سلامك. ما تبخلش على نفسك في بناء السور ده، لأنك تستاهل تعيش في مكان آمن. القرار الاستراتيجي الثاني: إغلاق ملف فوضى الممتلكات والديون الصغيرة. الفوضى اللي حواليك هي انعكاس للفوضى اللي جواك. هدوم ما بقتش تلبسها، أوراق قديمة ملهاش قيمة، كل ده بيستهلك مساحة ذهنية. الفوضى دي بتخلق شعور بالتأجيل والكسل. مش بس كده، الديون الصغيرة المنسية بتستنزف بركة فلوسك وبتخليك دايماً في وضع دفاع. إغلاق الملف ده هو إغلاق للصوت الهمهمة اللي شغال في خلفية عقلك طول الوقت. النهاردة افتح دولابك، تخلص من 20 قطعة ملهاش لازمة، سدد أصغر دين عليك حتى لو كان 100 جنيه. ابدأ بالمهام الصغيرة اللي دايماً بتأجلها. قوة الإنجاز بتيجي من الانتصارات الصغيرة. كل حاجة ملهاش لازمة بتطلع من حياتك بتسيب مكان لحاجة مفيدة جديدة. التطهير ده مش مجرد تنظيف للبيت، ده تنظيف لمدخلات طاقتك لعقلك. ابدأ ب15 دقيقة تنظيف حاسم الآن. القرار الاستراتيجي الثالث: إغلاق ملف الوعود المكسورة للذات. ده أخطر ملف. أنت وعدت نفسك تبدأ دايت، تقرأ كتاب، تتعلم مهارة جديدة، وتصلي في ميعادك، لكنك خذلت نفسك. الخذلان ده بيولد إحساس مزمن بعدم الجدارة، بيصعب عليك أي إنجاز في المستقبل. اوعى تبدأ العام الجديد بنفس العادة المدمرة. مشكلتك مش في الإرادة، مشكلتك في الاستمرارية والجدية في التعامل مع وعودك لنفسك. إغلاق الملف بيتم عن طريق العودة للأساسيات بجدية لا تقبل النقاش. اختار هدف واحد بس في حياتك الشخصية مش الشغل، وليكن المشي 30 دقيقة يوميا. حط جدول زمني صارم وما يمنعكش أي شيء إلا الموت. ما تستناش الإلهام، الالتزام بيخلق الإلهام. لما تنجح في إنك تصون وعدك لنفسك لمدة 30 يوم متتالي،
بتزرع بذرة الثقة الذاتية اللي هتحصد منها قوة العام الجديد كله. القرار الاستراتيجي الرابع: إغلاق ملف المشاريع المؤجلة التي لا تخدم أهدافك. في مشاريع أو أفكار قديمة لسه في عقلك بتقولك كان ممكن تنجح لو بدأت. لازم تقرر بوضوح، هل المشروع ده لسه بيخدم رؤيتي الجديدة ل 2026؟ لو الإجابة لأ أو مش متأكد، اقفله فوراً. مش معنى إنك صرفت عليه وقت قبل كده إنك لازم تكمل فيه. الخسارة الحقيقية هي الاستمرار في شيء لا قيمة له. حط قائمة ب3 مشاريع مؤجلة لازم تتشال من دماغك تماماً. إغلاق المشروع المؤجل بيحرر مساحة للوضوح. العقل ما بيقدرش يشتغل بكفاءة وهو بيحاول يدير 10 أفكار في نفس الوقت. التركيز هو العملة الأهم للمقاتل. لو عايز تبدأ عامك بتركيز، لازم تحرق كل الكباري الخلفية اللي ممكن ترجعك للأفكار المشتتة دي. لو المشروع مهم، حط له خطة زمنية واضحة في الربع الأول من 2026. لو مش مهم، قول له وداعاً بابتسامة. الحسم يولد الوضوح. القرار الاستراتيجي الخامس: إغلاق ملف الهوية القديمة. أنت مش الشخص اللي كنت عليه في أول 2025، وكل وجع وكل خسارة علمتك درس، بس اوعى تاخد جلد الضحية معاك للعام الجديد. أنت مش علاقاتك اللي انتهت، ولا شغلك اللي خسرته، ولا الفشل اللي مريت بيه. أنت المقاتل اللي نجا وتعلم وخرج أقوى. لازم تقرر بوعي من هو المقاتل اللي هتبنيه في 2026 وتصمم هويتك الجديدة بنفسك. الهوية الجديدة بتتكون من قرارات يومية. بدل ما تقول أنا شخص فاشل في الدايت، قول أنا شخص ملتزم برعاية جسده. بدل ما تقول أنا دايما بختار الشخص الغلط، قول أنا شخص بيضع حدود صحية لنفسه. اللغة اللي بتستخدمها مع نفسك هي اللي بتصنع واقعك. ابدأ في كتابة 3 صفات حاسمة لهوية المقاتل اللي عايز تكونه، وكررهم كل يوم قبل النوم وبعد الاستيقاظ. أنت لست ما حدث لك، أنت ما تقرر أن تكون. القرار الاستراتيجي السادس: إغلاق ملف الغفران. ده أهم ملف للراحة النفسية. سامح نفسك على أي تقصير أو خطأ حصل في 2025، وسامح الناس اللي ظلمتك، مش عشان هم يستاهلوا، لكن عشان أنت تستاهل تخرج من سجن الغضب. الحقد والغضب زي السم بتشربه أنت عشان تتوقع إن اللي قدامك يتوجع. الغفران يحررك أنت أولاً. اغلق ملف الغضب واللوم عشان تدخل العام الجديد بقلب خفيف ونظيف، وقادر على استقبال النور والفرص. لتأمين العام الجديد لازم تبني شبكة أمان صلبة. ابدأ في تخصيص جزء صغير من دخلك للادخار الطارئ، وتعلم مهارة جديدة تضمن لك مصدر دخل إضافي. استثمر في العلاقات اللي بتدعمك بصدق. شبكة الأمان دي بتخليك تاخد قراراتك بناء على القوة والثقة، مش الخوف والاحتياج. المقاتل الجاهز مش بيستنى الطوارئ عشان يستعد، هو دايما مستعد. إذا أردت أن تبدأ عاماً قوياً، فعليك أن تبدأ صباحك بقوة. صمم روتين صباحي بسيط لكنه غير قابل للتفاوض. 10 دقايق تأمل، 10 دقايق قراءة، 10 دقايق تخطيط لأهداف اليوم. الروتين الصباحي بيخليك تنتصر قبل ما تبدأ المعركة، وبيخليك تتحكم في أول ساعة في يومك بدلاً من أن تتحكم فيك الظروف. النجاح في 2026 هو مجموع نجاح أول ساعة في كل يوم. إغلاق الملفات هو قرار حاسم لحماية طاقتك لعامك الجديد. الزتونة هي ال6 قرارات الاستراتيجية. 1. إغلاق ملف العلاقات السامة. 2. إغلاق ملف فوضى الممتلكات والديون الصغيرة. 3. إغلاق الوعود المكسورة للذات. 4. إغلاق المشاريع المؤجلة. 5. إغلاق الهوية القديمة. و6. إغلاق ملف الغفران واللوم. عامك الجديد هو فرصتك لتكون مقاتل أقوى وأكثر حكمة. اغلق القديم وابدأ القوة. القرار دلوقتي في إيدك، ما تستناش يوم 1 يناير عشان تبدأ. ابدأ الإغلاق دلوقتي. اعمل لايك للحلقة دي عشان نوصل رسالة الحسم دي لكل اللي بيراجعوا حياتهم، وسيب كومنت قول لنا فيه إيه هو الملف اللي هتقفله النهاردة قبل ما السنة تخلص. ولو لسه ما عملتش سبسكرايب، اشترك دلوقتي وفعل زر الجرس عشان ما تفوتكش أي ملف جديد يبني قوة شخصيتك. سلام عليكم.